ويا مسعدة وبيتك على الشط ومين ما متغرب. الله يكون بعون اهل العظمية وسكان بغداد. عاطلة بالمحل، سيارات عاطلة طبعا كان عاطلة. وين البلام سعد؟ وين اهل البلام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بغداد الحرية 21/11 يوم السبت. أمطار غزيرة ورعد. الرصيف بعد ما قام يبين الأرصفة. نفتر ورجع. مطر ام الساعة. شارع كلها غرقت.